اقعد ويا نفسك. واكتشف ذاتك. واكتشف ذاتك وكبر حلمك وقلل علاقاتك، وتذكرها كل ما تقطع ويا الناس. بهاي الحالة بس تقطع خساراتك. هاي الناس بس عالجاهز. اقعد ويا نفسك واكتشف ذاتك. اقعد ويا نفسك واكتشف ذاتك وكبر حلمك وقلل علاقاتك، وتذكرها كل ما تقطع ويا الناس. بهاي الحالة بس تقطع خساراتك. والله. هاي الناس بس عالجاهز يحبوك، ما حد مستعد يدخل صراعاتك. الله. الخاطر نفسك تستحق كون بخير. إيه، خاطر نفسك اللي تستحق كون بخير. وعزة قلبك اسندها بقراراتك. الله. وقبل ما تغير اي شيء من حياتك كون لازم تقعد تغير قناعاتك، وثق هالمهزلة تنتهي برمشة عين من تقعد ترتب أولوياتك.